يا أبلس آخرة دار الدنيا تنرى قباب دو جرانا ربي سبحانه وتعالى الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وقال بارآن لم تقوى سرا جراته نمي هر أجركن إلا من رحم الله هر أرى وقال بت إن يوهن جراته أرديتنا دار الدنيا نما براتو آلا لا إلمانك لا ماتيك لا هاداباك لا رحمك لا غوسك لا فرك نمني أتهر أبيتكون تقل إنجراتو الدنيا تنر كنافو قام براتو الرجرات قام نسون وانا تهجتكنا بريتشي تولشي مير آكسيسي اتفوسيسو دندا يوكي دمو فالا سادلغي ديغي فساد دلغي بيا بارمتو أواسا بارما لفا بارمتو قدو دندا علمي نما akka yerootti jijjiirama haalli isaa jijjiirama kakaleessa dureessa har'ayyeessa ta'uu mala har'ayyeessa boru dureessa ta'uu mala har'a beekaa boru dadhabaa ta'uu mala har'a wallaalaa boru hayyuu ta'uu mala beekaa ta'uu mala rabbi guyyaa kana ni gaggaragalcha nama jidduutti وتلك الأيام نداولها بين الناس نمني عقلي قبو نمني فحمي قبو نمني هبنو قبو نمني حيوما قبو دار الدنيا إرى إيرود إيراتا أجدي وفين صوب لذا وانو الجنة خندان مو أمام ربي دابتشون كينن أولو خيري دليدو خيري تيتين تولتون تيتشتسي أيدي همين دليدو شبو دليدو مو وانو مدليدين أتشتي والأيدن جتشا كل نفس بما كسبت رهينة ربين كأن سبحانه وتعالى ولا يظلم ربك أحدا إنه نهميدو أكا دلقتين أرقتا وان دلقتين يات كان وان تأيف ديم سكين كيست الجنة كيسنا كيست تركان في كينا كيست وان دبنو كيست وان أصوف نكيست وان مريئا نكيست هند أديم سكينا كيست ربي كينا أفرت صداتشون برباتشسا حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا حساب أفقدون برباتشسا جرون تينا أعمار أمتي بين 60 و70 ما بين 60 و70 الرجال النمي سنرقي تنكون ور بؤا سلاقتيسا رأس المالي نياتي ترفي الرجل يجعله قرين جاءتما أولي أكاديس نبي كنات عليه الصلاة والسلام نمني وقا جاءتمي سدير راقة ترباتما جاءتم مرة ترباتما هاتي أعمار أمتك إياه عمري نساء نمني جلمي نمني وقا أفرتما أولي الرجالان سنرقي تنكون برسنتين سودوما كان جدو جرى جاءله نمني دوبني إساء دعاء نمني فولدور إساء قبري نمني جرون إساء قرماتا وهند كيستي وفي الرقاء وفي قتي وفي بيكا سوچوا إمالا إساء كيست إساء كدوفي مالو جتا كجر برمو إساء كدقو دندو كاليس إساء كدوفي هر مال الرأكجر برمو سبحانه وتعالى أمام ربي قافلك جيبين إساء ونن أرقته بؤان إساء مال النجري وفي الرقون برباتي سالة كناف ربي إن وعد الله حق وعدي ربي بلمن ربي حقا أمام الخلائق إسا كليسا زمن أردنتن تجير الرجل كبه حقا قافا قيان قيامات أبتتي لما مكان جدتي كلا سانا من دابته فول ربي دور دابته حساب دلقما حسابك أنا كيست كأفانين ظلم تجرى كادبين ميتة تجرى
كهركان تدبر تجرا كقلبين جبي تجرا سمي تجرا كقرشين سمي تجرا كبرنوتاني سمي تجرا كبيكم ساني تتبت تجرا كبيكم تفيدم تجرا ربي سبحانه وتعالى قوة أما لاكفن كان هند كنان إسا وما بكم من نعمة فمن الله واناتك أبدكم كنا ربيتي ربي قويا بربادي سرافودا هاقا بربادي سبيرة ترسيسة عافية قويا بربادي سرافودا فيا هاقا بربادي سبيرة ترسيسة ركوبا قافة بربادي سرافودا كبيرنا هيومان ربي سبحانه وتعالى أتي هيوما جدت الربي برت هيوما تأود أبوني مال رزق ربي سيكني أدانك ودي لالود أبو الراركو سمودة تأوني مال عافية الرزقي ده رزقي حاجة برباتي ساتا ربي سبركا سنبودا لكوبان سرافودا عافية الرزقي ده جالل لنا ما رزقي ده أواسما كباتشو الرزقي ده الرب غاري كباتشو الرزقي ده كيتيوا أمن سيسن إن من البيان لسحرا دابة بريدا كباتشون شكلي بريدا كباتشون أمم بريدا كباتشون رزقي ده فول بريدو الرزقي ده أخلاق بريدو الرزقي ده سانتيمي قفامتي ون رزقي جرم سانتيمي يوكا تسيبليستو يوكا مو تأتو اتنبدو تأملا كنافو ون كن هندي كنا ربنا ما كن هدو ديساني تربنا مدبسيسك وفرت انتيه فتم وإن تعدوا نعمة الله لا تحسوها إن الإنسان لظلوم كفار ربي سبحانه وتعالى وانا نسنت أولي أسولاك كفتنيهم في التنجلة وانا نسنت أولي أسولاك كفتنين كدربك وفامتي كأفدر رفاجر ركوب ست ديماجر كرب سر إتسي بلا ست ديماجر كرب سر إتسي هيدا دراراج عبونا من سر الدلقو في ديمو كرب سر إتسي كانت حسابك يسقل كدربك وفامتي لذا أفدوبا قرقل لي نعمة ربي النتي أولي كان يادتشون برباتي سالا ويرو هند سانتيم الرتي وار الرأي نعمة سانتيم الرتي وار الرأي كبين الرتي وار الرأي بري باساني قلشان الرتي وار الرأي قفا وانسينو في لا تعرف النعمة إلا بعد ذوالها دنيان حرق قبضتون دنيان أقليلا كبيني أقليلا كبيني سمودا كبيني فيا كبيني قرى إجا وارغو كبيني قامني سيسوچو كبيني أفين كاتي حمام سنتي من فنچاني سنتي حاجا فتاتي بهو غافا سرا كأي بو آيسا بيكو دنديت غافا حلقن ساعة لمت رفتي ساعة كده لمت صلاة كي جدني سيدني ددي صلاة دبسابات أما مودو كم نساء سجلتي بالبلد أي سكاسة تعابلتو غافا سنسيجلا غافا مسكينة رحمة قد سنجلني سقافتني ددي حرمو أبان هم ناصر روافدة سيجلا غافا دنيا أنتوني كوباسي تبواتو كن قبدو أخلاق أولين أدب أولين إنساني يوم أولين تولا اتقولوا ولين وان سيكن كنو ولين بواسي قبل جدامي دد غافا مجرمني دفه شبوس الرد لقيس الرافدته معنى نسيسي قال كناف وسوق أرماتان ربي سبحانه وتعالى ننهو باتشيسين وفيه باتشون برباتشيسان فتنان غافا دفه هند يساوى لكب واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة ربي سبحانه وتعالى روبني غافا روب نما تكو في الروب نما تكرت الروب هند والقايا كسببان اتروبيف تكليتو روبا غافا روب قرو مجرم اللي نرقته أدون غافا باتو الصالح والطالع هندي ساتو إنرقته اتباتي سبب نمتكو أدو قبنوفتو أدو بريدو ربين غافا تفتؤون الملا لكن هندو اتفايده أكو مسن غافا ظلمين بايت ربي سبحانه وتعالى أتي عابد جديسن إيسو مالي فيك أبدي راندي بسني أبدي هنغرسني أبدي تنمي أبدي وللمركنين أبدي ولللولين أبدي أمام الله سبحانه وتعالى اتقافتن تجتت تنمي أبدي مو
hin oonneen irraan gorre rabbiif jecha si jaaladhe rabbiif jecha si jibben jenneen kanaafuu rabbi subhaanahu wa ta'ala من رأى منكم منكرا نبي ربي عليه الصلاة والسلام فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه ذلك أضعف الإيمان irra akira jecha dandeetu harkaan qabu dadhabdu arrabaan dadhabdu qalbii kee keessatti jibbuudha jedhan kanaafu kasi jaalatu rabbi kasi jibbe yoo si jibbe rabbi gaafa rabbi si jaalate khalaaiqa si jaalata gaafa rabbi si jibbe hunda si jibbe rabbi immoo subhaanahu wa ta'ala qormaata keessa si dabarsu malee sin dabarsu as qormaata keessa si dabarsu malee bakka tokkoon sin gayu ulfinallee sittin kennu مالي في قرمات بنا هندبن أفحسبتم أنما خلقناكم عبسا وأنكم إلينا لا ترجعون جل رب تبقى سن أمني نتدي بتا يادته هم بيتكم من قبضوا سنجر أمو نمني أسون قرمات من ربي برادو في بلسان وان ربين أمي أرغة تكل لنجر قرمات سن دربون برباتي سن ربي سبحانه وتعالى وصون قرمات من أن يكونوا آمنا وهم لا يفتنون جرقنا كمتيادا أمنا جتشو مقفان أسو قرماني تكو إسانجهين جنة لفما فلتشو بربادا جدا ألا إن سلعة الله غالية ربي سبحانه وتعالى ميشان ساكالين إذن واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله أديم سكيتت ربي سداد أينما كنت بك فيه تجرد ربي سبحانه كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك ربي سيارجا قرصك يست يونمني نقرص سنجد جلان دوكفتين وبليس آخرة رزق انت تبرات تيسا تبرات ككنو السميجرة وفي السماء رزقكم وما توعدون دونان ونسي كنم تولي السمي كيسجرت ربي سبحانه وتعالى رزقي سمر رابوت والله مقسم للأرزاق قودي جرا قود ربين قودي أتنا مرة أبو هندن ديتو وان ربنا ما كن أتنا مرة فودون دنديتو وان ربنا ما كنن اللي أتفيدون دنديتو سببات سببات مو خيري دلقتين وبليس كي الرتي طلع أولتين رب سبحانه وتعالى والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه نبي ربي تيران عليه الصلاة والسلام قافاتنا ما تلته ربي تلا ست أول قافاتنا ما فبات ربي سيبها لذا واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله كان فين قويا هرأ بواتكو سنقب كومين قويا هرأ بواتكو سنقب مرتين قويا هرأ بواتكو سنقب أنانيان قويا هرأ بواتكو سنقب مالف قافك أبا ربي لفته ربي سبحانه وتعالى إن الله سبحانه وتعالى لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته ربي ولتكبه مجرم ما كي تبوك ولتسيكبه إرسي دربه سي سترى قاف سيكبه قروك أبا ربي إن أخذه عليم شديد ربي كبان إساء ججبين قبدي ربي أكنا نمن قبو إرنا ما دربه ورمون قاف مراسي تيكسا قاف تكتوسي جيكسا جت ربي نما تيكس وبليان آخرة الرب كان الرأي تقافتنا ربي تؤومي أقليتنا الرأي تقافتنا ربي تنؤومي بكم سكبنا الرأي تقافتنا ربي نؤومي دبي كين الرأي تقافتنا هجي كين الرأي تقافتنا جتش كين الرأي تقافتنا أديم سكين الرأي تقافتنا دوغنغور تولي كراسر تجدي دوغنغوري حقلي كبانان غيلي كبانان نميما كبانان غيبان سبيرتوران قلبي تكيست حسدين أرقمنان ثم والله أتلين قدت أبيت اللي هو مانتو كنافو خيري يادي تولتو دلقي ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم جل رب سبحانه وتعالى أوبسي تولتو دلقي همتو تيادين يو دبت اللي قبابسي دبتو لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم هاسون جرا همتشون جرا مالي في ظلم تسرق فمتاع ولكن أبصى برباتشسا أبصان والبرهات الرو إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.